السلام عليكم المشاهدين. اليوم ان شاء الله عندنا واحد الوصفة ديال السردين، ان شاء الله حنا غنوريوها لكم. الطريقة راه زوينة غتعجبكم. احنا معكم ان شاء الله تنوريو لكم الوصفة كلها ان شاء الله. دابا عندنا السردين غنطحنوا دابا غير واحد الكمية قليله غنديروها مع الروز، ولكن غنوريكم ان شاء الله. دابا نطحنوا شوية السردين هو الاول ونوريكم الطريقة ان شاء الله كلها. الروز العادي داك اللي كيتسلق، وعندنا الكفتة ديال السردين هي هذه كيطحنا، درنا كمية صغيرة ماشي بزاف. هي غنديرو دابا هنا مع الروز. دابا عندنا العطريه غنديرو المعدنوس. دابا عندنا غنديرو المعدنوس، نديرو الثومه، نديرو الملحة، كمون، ابزار، تحميره السودانية. اللي بغى يديرها يديرها، ما بغاش يديرها ما غيديرهاش. هادشي اللي عندنا. بسم الله. معدنوس، الثومه، كمون، شوية الابزار. العطريه على حساب كل واحد شحال كيدير. عندنا الفلفله حمراء، معلقه صغيرة ونص، معلقه صغيرة. هاد السودانية هادشي كلشي مخدوم مع مصوب ليه، اللي على حسب اللي كيبغي الحار يكثر شوية، ما كيبغيش يديرها شوية. اللي عنده الدري الوليدات صغار ما تيبغي ما يديروش. هادشي اللي عندنا. هذا دابا ان شاء الله نعمرو به واحد الرولو ديال السردين. دابا نوريكم الطريقة ان شاء الله ديال التعمار. دابا نخلط هذا مزيان ونوريكم التعمار ديال الطريقة ديال الرولو السردين. الملحة على حسب الذوق، اللي يبغي يدير شوية القياس. الملحة راه الواحد كل واحد عارف القياس ديال الملحة ديالها. دابا نخلطها ونعمر بها الرولو ديال السردين ان شاء الله. حنا غنشرملو السردين كله هكا ونوريكم ان شاء الله الطريقة ديال الرولو. نعمرهم كلهم هكا وعاد نروليهم. انا ان شاء الله نوريكم الطريقة ديال الرولو. باقي لينا شرموله ديال مطيشه، باقي لينا بطاطا. نوريكم ان شاء الله الطريقة كلها ان شاء الله. دابا ان شاء الله هذا غادي دائما هذه الرقيقة هي اللي كتجي لهنا القدام. علاش؟ باش ملي كنروليو الرقيق كيترولا احسن. دابا ملي رولينا نديرو شوية الزيت، حنا ما درناش الزيت في الروز، ما درناش الزيت في الشرموله باش الشرموله كتشد. دابا حنا غندخلو الفران، دابا عاد كنديرو الزيت، ما كنديروهاش من الاول. الزيت على حسب، اللي بغى يدير الزيت البلدية، اللي بغى يدير هاد الزيت les régimes ما يديرش الزيت كاع، يدير شوية الزبدة، كل واشنو هو. انا دابا كنوريكم غير الطريقة كنسهل لكم. دابا ان شاء الله هاد الكفتة اللي مع الروز اللي درنا خلطنا قبيلة ورينا هي باش ان شاء الله نعمرو. هي نوريكم ان شاء الله الطريقة كلها. دابا نبداو نروليو ان شاء الله. بسم الله. ساهل ساهل، ماشي حاجة صعيبة. نعاودو فيه ال papier aluminium كيمشي للفران. اللي عنده الفران ديال الضو، اللي ديال الغاز، حنا ان شاء الله نديرو في ديال العواد ان شاء الله. نعاودو ال papier aluminium حيت يبقى مزيان. دابا صافي غنمشي للفرن طيبة ان شاء الله. باقي نكمل لكم الطريقة ديال الشرموله وبطاطا ان شاء الله. راه باقي السردين من بعد ما وجد الفران. حنا درنا دابا القياس ديال الطياب واحد 4 القسام على حسب، هو الحوت غير كيطيب 4 القسام قاده ولا 5 القسام كاع صافي وراه كيطيب. غطيوه بهكا باش كيطيب، باش الحرارة ما كتخرجش على برا. بسم الله. دابا غنوريكم غادي نصوبوا شرموله ديال الرولو ديال السردين. شرموله كنديروا غير نحكوا البصله حسب الافراد، اللي بغى يدير جوج بصلات 3. وعلى حسب. وملي غنشحروا البصله عاد غندير la sauce المطيشه، غنوريكم كلشي. دابا غندير واحد جوج وريقات الملحة على حسب الذوق، الابزار. دابا هذه كنقليوها في الزيت، ملحة، الابزار، ورقة موسى. اللي غنديرو دابا صافي. الزيت على حسب كل واحد شحال غيدير. صافي غنشحروها مزيان، عاد نزيد عليها الشرموله ديال، عاد نزيد عليها مطيشه محكوكه ونزيد عطريه، غنوريكم ان شاء الله. دابا ملي قلينا البصله شوية، دابا غنزيد عليها la sauce ديال المطيشه. لا نزيد في العطريه، نزيد التحميره، نزيد الكمون، حيت قبيلة درت غير الابزار والملحه. وغنزيد مطيشه الحك مع حساب معلقه كبيرة. صافي هادشي اللي غندير. الابزار والملحه درنا قبيلة والزيت. صافي هادو هما اللي غنبقى ندير. دابا ما غادي تشحر تشرب، صافي نطفي عليها. غنوريكم ان شاء الله ال rouleau النهائي ديالو ان شاء الله. دابا الشرموله اللي درنا مع البصله وهذا، هي دابا شوية غنطفي عليها. صافي بدات تتوجد، ملي تبان لكم صافي ما بقاش فيها la sauce بزاف غطفيو عليها صافي. واللي كيبغي بحال هكا خليها بحال هكا، انا غنزيد نشربها شوية صافي. جينا دابا كيغلي الماء كنديرو فيه الملح، هذا غنقليوه نديرو فيه البطاطا، كنديرو الملح على حساب، حيت غادي يكون الماء ما غاديش تجي مغلي. وغنديرو واحد المعلقة ديال الخل، هادو تيخليو البطاطا ما كتجيش مرخيه. وغنقليوها هي هذه قطعناها دوائر، هذه اللي ان شاء الله نديكوريو بها ال rouleau ديال السردين. والحوليه مع دابا الاذان. دابا هو ال rouleau السردين ديالنا طاب. صافي عطيناه 4 الاقسام، صافي كيطيب، راه السردين غير كيطيب. صافي نجبدوه دابا نحيدوه ان شاء الله. دابا حنا قلينا البطاطا صافي، دابا كملنا نمونطيو ان شاء الله ال rouleau ديال السردين ان شاء الله. دابا صافي حنا دابا كملنا البطاطا اللي قليناها، دابا الشرموله واجدة، غنوريكم الطبق النهائي. دابا صافي حنا نديرو la sauce هي الاولى، نحطو عليها ال rouleau، نديرو les frites، بطاطا مقلية في الجناب. هذا هو الطبق النهائي. دابا هو هذا ان شاء الله هو الشكل النهائي. صافي دابا كنديكور واحد شوية من المعدنوس التعرقي، اللي بغى يدير دويورات الحامض يخليها هكا simple، صح حنا درنا غير simple. هذا هو الشكل النهائي، بالصحة والراحة. يلا السلام عليكم، في فيديو قادم ان شاء الله. الله يعاونكم بالصحة والراحة، وما تنساونا.